دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع معكوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف وراء مصباح الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله اسمه وجبريل خادمه والبراق مركبه. والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه. وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين. شمس العارفين سراج الصادقين مصباح المقرب.